الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام حتى وقالوا الحمد لله وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد وقالوا الحمد لله
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما فبأي